بالله آمن وأسلم وتقول واتباع الخمار هو الإله وهو الرحمن وهو رحيم وله الأسنان من له عنه وعمري وشكور ساخي مجد المصطفى في سكور فرحت بمدى من المواهب لمن تبعني سوى المواهب أشكره وقال لي عبد الله كما تبعني يحر والجلال سبحانه هو الكريم والحميد وكل من يهوي فوق كمد تسليم ما لا يجيز درر هل الذي به كفاني القرر يسعى مجل المسلمين لقال ما خبرني الأمثلين